مشتاق فرفح هالقلب والدمعة بالعين. الرمضان شهر الفرح وللمة متلهفين، سفرتنا ممدودة لكل محب ولو حتى زعلانين. سبع العوافي فطوركم، يا هلا ومرحبتين. ابداع بنيتي، عماتي الجايات على الفطور. لا يوم انت مكبر كبير، فدوى العين يوم. قول لي ورقة الطلاق خيدتها ورايا. لا فدوى يوم لا تعوفيني، والله ما عندي غيرك. وليش يما ما عندك غيري؟ ذني عماتي شمك مسروسات محلك. يوم والله بس يفطرن ويطلعن، ووعد مني اذا فتحن حلقين انا سكتهن. نورتن بيت اخوك خواتي الحنينات. والله احنا ما جينا غير على مود شوفتك. بس هم الله يرحمها مكانها خالي. ويلي عليك يما. الله عليك سكتي يا عم. راحت الزينات وظلت بس الزبايل. الله يرحمها كانت دولمتها بس طلوع السلك ما تشوفه. لا يوم ابداعتي. خويا شو انت وجهك ضعفان؟ شنو مجوعيك؟ ما ينطوك اكل؟ شو نسوي؟ ها هي الف الحمد لله. ابداع، عاد ليش ما سويت لنا block على الانستا؟ لا. على من تطلع يعني؟ هذا القطع كله تعلوم من الابي. لا بعدك ما شايفه شيء من الابي. لا يا ماما، هذا شغل ابي.